السلام عليكم جماعة الخير، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم رانا صايمين 15 يوم، الحمد لله يا ربي، ربي يتقبل منا الصيام تاعنا والقيام تاعنا والصلاة تاعنا، وان شاء الله فيها خير يا ربي. اليوم جيت نعيشكم معايا نهار رمضان في الغابة في البراري. رانا في واحد المنطقة ناس بزاف تعرفها، يسميوها زونداي، جاية في ولاية مديه. واليوم جيت بالعتروس كما راكم تشوفوا مع خويا مومو وخويا كشكاش كيفو ما كاش cuisinier تاعنا، وراهم لاحقين معنا ان شاء الله خويا عمر وسيفو باش وشنو نديروا لها قاعدة خلويه، نفطروا ونجوزوا وقت شباب ونعاودوا نوليو لدارنا. برك واش حبيت نعيشكم معايا القعدة تاعنا في الغابة، كيفاش نطيبوا، كيفاش نجوزوا رمضان، قعدة خلويه مع الحباب كدا. ومنها نزيد نعرفكم بالبلاصه اللي رانا فيها اللي سميوها وقتكم زونداي، بلاصة بزاف شابه خلويه، surtout دوكا رانا في الربيع، ربي ورحمته. سمعوا صوت الريح، زواوش والشجر. نديرو شوربة ونديرو شوية متوت، ياه، وزيد بوراك، وزيد شوية حميص، خير وبركة. الحاجة المليحه في البلاصة هذه زوندا هي وشنو؟ كاين الماء، الواد، وين يكون الماء تكون الحياة. هاك شكاش صح، الماء هو الحياة يا ايه طرشي شباب هذايا. إيه les couleurs. والله la couleur، les couleurs، ليك les couleurs. هذا غالي كشكاش. غالي، هذا غالي ماشي كيما تاع موالف. مادام رانا في الربيع الانسان ي profiter، يغتنم الفرصة، يروح البلايص اللي فيهم الويدان، فيهم شوية طبيعة، فيهم الخضوريه، فيهم صفوريه، شوية الورد. Berger masque noir, un bébé. والو وشنو؟ حشيش هذاك تخلطوا بالنعناع عندها. ايوه الحشيش بالنعناع. شوربة فليو. واش درت لك كشكاش خويا الشوربة هذه؟ نبداو باللحم. اللحم اللحم قلب مانتينا. هو الصح. واش قال؟ زعيطره. ايوه. شوية بصل. ايوه. شوية طوماطيش. ايوه، طوماطيش مصبره ولا؟ لا ماشي، نديرو مصبره شوية برك. هذه مرابي هذه. ايوه. كاين شوية حار. شوية حار. خرباني يحب الحار. ايوه يوكل الحار. واش قاليت؟ توم. والسلام عليكم. والسلام عليكم. والباقي شحال تخليها فوق النار؟ الحكمة راهي في الفحم. لازم حتى تقوتي. تقوتي. هاي تبان لك. وشنو هذه؟ درسو تاع البوراك. باش حديرها؟ شاورما hachée ب la sauce هذه. باربيكيو. Sauce barbecue. هذه jamais ما شفتها في حياتي، sauce barbecue دارها مع ال viande hachée والحشيش هذاك المعدنوس، المعدنوس والكمون والفلفل الكحل باش يديرهم في البوراك. خلطي مليح، خلطي مليح ونشفيها مليح باش ما تشمخلكش الديول. ايه الله يبارك يا اسمع، لو كان على بالي ما نمشيش ولا كان نجيب هكذا شريكي ماكله. قلب اللوز جبته؟ والله جبت قلب اللوز. صح. ورتو كيفاش في الدار ما بها في الدار. تسمى المشكل ماشي فينا في la tente ولا فات. ما عطاوكمش الحسابات ملاح. هاد la tente هادي اللي شفالها بدنا فيها في la cagoule même مع خويا موحو عمر. الريح يرفد ويخبط. نعطيكم نصيحة ما تشريوهاش. بالك وتجيبوا tente كيما بالك وتشريوها. شابه برك في الخضوريه هذا برك. زيد تجبد، زيد تجبد هما. الريح. ايوا شدت عندك عمر. برافو. الله برافو. مصر فيها واحد 60 مزماري. وهذه وشنو هذه la sonnette. الساعة راهي 6:30 وقلنا نروحو نضربو دار الشلالة تاع زونداي، ما نعوموش بصح جولة خفيفة نوريكم البلاصة برك كيفاش دايرة ونروحو. كشكاش خلينا تما هو يطيب. على كل حال كشكاش رجل المواقف، كي تلحق الطياب كدا يستخلوا الطياب كشكاش. يعني الحاجة اللي ميزتها في البلاصة هذه زونداي، قالوا لي عليها من قبل باللي زونداي فيها مشكل، هي موسخة أكثر من المناطق الأخرى، وما غلطوش اللي قالوا لي، خاطش باش داكم تشوفوا شغل قرع من sachet حاشاكم تاع زبل، من شغل في كل بلاصة حاشاكم زبل. هاد النقطة هذه عليك شجرة البلاستيك، هاد الحاجة هذه اللي تهاوش. ان شاء الله بالك نهار نديروا فيها حمله تاع تنظيف، وين نجو بالك كاع كيف كيف نجو ننظفوا هاد البلاصة هذه. شوف شوف في كل مكان يعني، شوف. مدير الوادي قام تجاوب برميده وبليغه. احكي لي على البليغة الحمراء. غالب هذه تاريخ هذه البليغة. ما ديروهاش جمل، ما تجوش بليغة. جاوبوا الناس كيفاش تلبس، هكذا تلبس. انا جيت سياحة برك. انها مجرد نزهه يا ولد. صح فطورك. هي البلاصة هذه والله يا خوتي الله يبارك، على بالي بلي معروفة، ناس بزاف تجي لهنايا، بصح هاوليك المشكل فيها، هذا هو المشكل فيها، حاشاكم الزبل هنايا، الزبل هنا لتحتها كارثة. شغل بلاصة كيما هذه الله يبارك فسدوها الناس باش بالزبل حاشاكم. والله غير نتاسف كي نشوف هكذايا، والله غالب. على بالي بلي كي نشارك معكم هاد العفايس من داك تلقاو تقولوا ورينا البلايص شابين وهنينا، ان شاء الله غالب ياكلني قلبي ما نقدرش نسكت، ما لازم نهضر. هذه هي، انما الذكرى تنفع المؤمنين. عاود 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 بالك ننبو ضمير واحد ولا زوج خير من والو. ودوكا واحد يعاود يولي لعند خويا كشكاش، العودة الى الاصل فضيلة. الساعة راهي 7، بقات نص ساعة نفطروا. دخلت الكاميرا داخل حبيبي من الواد عند خويا كشكاش للبوراك. يا يما يا يما كشكاش بوراك هذا باش مقلي، هذا اللي قلنا بالزبده مارغرين. ايوا ولا الكابل هذاك مع الاخر. هذا هو الطبق الواعر تاع خويا كشكاش. هي الظلمة طاحت ومازالهم شايكين يأذن ولا مازال؟ الظلمة العشاء يأذن. بسم الله تكل على ربي ولا كشكاش انت واقع اللي طيب وقال هو اللي يأذن لنا اليوم. اطلع اطلع بينا اطلع اطلع. شم شم شم. عمرنا البن بدا باللي طيب. شتو كاش دقيقة الاخرى خاف خاف شتوش طاس البن شوية تمر. هذيك الديكور تاع القعدة. oui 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 الشوربة الشوربة احكي لي على الشوربة. طيب مليح الله يبارك. طيب باتقان ماشي parce que يحب واحد اللي يحب حاجة. يا الله يا ربي يا كريم. بعد صلاة تستبن الماكلة تاع الصح. صحتكم خاوتي ربي يقنعكم. واش صرالك؟ امين. سياق راه تحزين كاع. قول والله الله يقبل. امين اجمعين. بصحتكم. الله يحفظك. بصحتنا كاع. مجق مجق واقيلا. عاود كل ورينا لنا كيفاش تاكل. الشيخ مجق مجق هذا. مجق مجق. مجق مجق هذه مجق مجق ما نحبهاش انا. بصحتكم. كلش الله يبارك. الله يبارك. شكون اللي كملت كلش؟ الله غير بارك الله فيك شيخ كشكاش حفظك الله. بصحتكم بصحتكم. بارك الله فيك. واش راك ديرنا دوكا؟ نجيب لك الزقوق. كي وقت لاتاي درك. ايه لاتاي تاع كشكاش عالمي. بنات. الجوز هذا هايل. انا نكتب بعد. هذيك. هذه محلولة هذه. الله يبارك خاوتي، شوفوا كيفاش القمر راهو يضوي. رانا دوكا صايمين نص رمضان، ان شاء الله واش بقى نصوموه بالصحة والهنا وربي يتقبل منا. خلاص القعدة ديالنا هام ليك l'équipe، نبقاو بشوية نتسحروا ونروحوا نضربوا فيها رقده ان شاء الله. وهكذا رانا لحقنا نهاية الفيديو، ان شاء الله تكونوا استخلويتوا معنا. فيديو تاع اليوم كانت خفيف ظريف، وين عيشتكم معايا نهار في الغابة، ضربنا زيارة خفيفة لزونداي شلالات هذوك اللي ما عمناش على كل حال، بصح نولي لهم الخطرة الجاية ونعوموا فيهم ان شاء الله. وبالاك اذا كتب ربي على شلاله نجو نديروا حمله تنظيف في البلاصة هذه، خاطش بلاصة شابه بالبزاف وموسخه بالبزاف. ان شاء الله على كل حال نقدروا يا حنا نقوها يا ناس واحد اخرين ينقوها باش تكون بلاصة شابه. وانا نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، وتهلاو في رواحتكم، ونقول لكم السلام عليكم من العتروس. ايا واو.